الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. سمع الله لمن حمده. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين
بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله سمع الله لمن حمده. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سمع الله لمن حمده. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت نستغفرك اللهم يا ربنا يا مولانا ونتوب إليك نستغفر الله العظيم رب العرش العظيم نستغفر الله ونتوب إليه نستغفر الله ونتوب إليه نستغفر الله ونتوب إليه. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا
حبك وحب
من يحبك وحب عمل يقربنا إليك. اللهم تقبل منا توبتنا كما تقبلت آدم كما تقبلت يونس ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر. إنا نعوذ بك من ظلمات القبر. إنا نعوذ بك من ظلمات القبر. اللهم نور قبورنا بالقرآن. اللهم نور قبورنا بالقرآن. اللهم نور وجوهنا بالقرآن. اللهم نور صدورنا وقلوبنا بالقرآن. اللهم نور قبورنا بنور الجنة. اللهم نور قبورنا بنور الجنة. اللهم نور قبورنا بنور الجنة. اللهم وسع مدخلنا. اللهم وسع مدخلنا. اللهم وسع مدخلنا. اللهم وسع مدخلنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها. اللهم اشف أمراضنا. اللهم اشف سقيمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. أذهب البأس يا رب الناس واشف أنت الشافي. لا شفاء إلا شفاء لا يغادر سقما. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحييه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. يا شافي يا أيوب يا شافي يا أيوب يا شافي الأمراض اشفنا بالقرآن. اللهم اشفنا بالقرآن. نستغفرك اللهم يا ربنا ونتوب إليك. وصلى الله تعالى على نبينا ومولانا محمد وآله وأصحابه وأهل بيته أجمعين.